نحن الحمام الذي يعرف جيداً ملامح هذه المدينة، الذي لا يتركها تنام كي تحرس الأحلام. هنا القدس التي تعرف شوارعها معنى الصرخ في وجه المحتل، والتي تعرف أحياءها معنى الألم. كلما كنا نرفرف فوق بيوتها كنا نسمع دوي كلمة لا، ونفهم أن فلسطين كل مرة من هنا تبدأ، من ابتسامة تدهش العالم من تحت الأنقاض، تشرق كي تنقذ حي الشيخ جراح. وها نحن نطير لندخل سماء أخرى تتلون البيوت وتصبح نكهتها بطعم الغربة. الليل هنا طويل، والحياة غصن يتفرع نحو سماء أخرى. نرفرف أكثر لتتضح الذكريات. ها هو المخيم يحمل خارطتك فوق صدره في حاراته الحزينة. طرنا قليلاً لنرى جداراً يحمل صورة الشاب المقدسي، ونطير أبعد إلى مكان في القلب، مكان صغير تخيط سماءه الأسلاك الشائكة. ننظر إلى الأسفل فنرى في الأزقة عتمة كبيرة، ولكن نافذة مضيئة يصعد منها اللحن بصوت فيروز. سنرجع يوماً.